الحضور رائع جدًا، أنا عجبني الحال. عايش أنا بحال هاد المسائل هادي تنحبذها بزاف، هاد اللقاءات كما تنقولوا باش تلاقى مع الطلبة، بالأخص الطلبة اللي متشوقين يديروا السينما وتهضر معاهم وتبارطاجي معاهم كما تنقولوا. أنا تنظن بأنه راه أنتم كنتم حاضرين، علاش أنتم اللي يمكن لكم تتكلموا عليه أكثر. أنا فرحان علاش أنا المهنة ديالي أستاذ، دونك المهنة ديالي هو خصني داك الشيء اللي تعلمت وداك الشيء اللي خديت من عند الأساتذة ومن عند الناس اللي علمونا الله يرحمهم، خصنا حتى حنا نعطيو لهذا الجيل هذا يكون مزيان باش حتى هما يستافدوا. وكان اللقاء أنا تنظن بالعكس كان لقاء طويل، تقريبا من 10:30 حتى لدروك تقريبا واحد ساعتين ونص، الناس ما حسوش بالوقت، وهادو من المسائل المهمة. وتنظن بأنه كما قلت بأنه هادشي كله هو كان مسألة اللي جات هكاك. أنا ما عمرني قلت مع راسي غادي نكون مصور أو لا نكون سينمائي أو لا نكون أستاذ نقري أو لا. هادو كما قلت بأنه هذا الحظ واللقاءات تتلاقى مع ناس الأساتذة الله يرحمهم اللي كما تنقولوا بالدرجة زرعوا فينا هذيك الشوكة، وحتى حنا مثلًا قبضنا هذاك الشيء واجتهدنا واشتغلنا وكنا تنحسوا به وتنعيشوا به وكنا مهووسين به، والمسائل تتكون غادية ما كاينش شي تفكير بين هادي وبين هادي. تنظن بأنه من ناحية الصورة أو السينما مسألة جد طبيعية، علاش السينما هي الكتابة بالصورة والصوت، إذن عادي جدًا. وتنظن بأنه هذه المسألة تطرقنا لها وقلنا بأنه حنا تنفتخروا بالسينما ديالنا المغربية. عندنا مخرجين كبار كما قلت، عندنا أفلام اللي خص الشباب يشوفهم. أنا قلت لهم شحال الأفلام عندنا تقريبا واحد 20 أو 30 فيلم اللي تحف سينمائية، ولكن عندنا تاني بزاف الناس اللي لا علاقة لهم بالسينما، زعما هادشي وهذا الشيء في جميع الميادين، لا ماشي ديما عندنا، ولكن خصنا نفتخروا بالسينمائيين ديالنا وبالسينما ديالنا. الحمد لله شفنا بانه من الاول، من الناس اللي سبقونا من الاول، الله يرحم السي احمد البوعلاني والله يرحم الناس اللي سبقونا اللي بناو الطريق لينا حنا وللشباب اللي جاي. زعما غير حنا شويه المغاربه قاصحين مع راسنا، ديما تنقول لا خصنا ندير. ما يمكنش كما هضرنا على السينما الايرانيه اللي تنعرفها اللي متواجده في العالم، ولكن السينما الايرانيه لا، الا هضرنا على كيروستامي ولا باناي ولا ثلاثه، راه هادو غير المخرجين اللي تنعرفوا حنا. ايران راه تنتج تقريبا على ما يفوق 400 او 500 فيلم في العام، 400 او 500. حنا في المغرب شحال تنتجوا 20 30 فيلم، وبين 30 فيلم تكون مزيانه. الا نتجنا 30 فيلم وكانوا ثلاثه الافلام او جوج الافلام مزيانه، راه مهمه. ولكن الحمد لله تنقول بانه عندنا مخرجين اللي مهمين جدا وخصنا نفتخروا بهم. هذه مساله عاد كاين. طبعا الدعم، الا ما كانش الدعم ما غاديش تكون السينما. هي خص تكون واحد السياسه ديال الدعم. هذا الدعم اللي تنديرو اشنو هما الافلام اللي بغينا نديرو، فهمتي. ولكن انا ديما مثلا كمصور فوتوغرافي، الاعمال اللي درت اللي تندير وتلقى فيهم مثلا الابداع، خصك تكون واحد الحريه. مثلا علاش كاينين مثلا عندنا حنا مخرجين اللي مهمين ولكن ما تيكتبوش السيناريو مثلا، او عندنا مخرجين اللي مثقفين ما يمكنش مثلا. وحنا مثلا الا بغيتي تقدم للدعم خص يكون عندك سيناريو، وحنا تنعرفوا بانه السيناريو هو ماشي شي حاجه. السيناريو راه غير كمبرر. الله يرحم البوعناني ترجع ديما للأسره كمبرر السينما. تنعرفوا بانه السينما فيها السيناريو وفيها لو تورناج ديال الفيلم وفيها لو مونتاج اللي تا هو كتابه مهمه جدا، وهادو كلهما مسائل اللي مهمه. ولكن مع الاسف الشديد لابد تاخذ الدعم، ما تاخذوش على كانك عندك رؤيه او كانك عندك انتاج، ما تاخذو على السيناريو. هاد المساله اللي تنقول مع راسي خصنا نعاودو نشوفوا هاد القواعد ديال الدعم حاجه ضروريه. كون ما كانش الدعم ما غاديش يكون الافلام، ما غاديش نديروا 30 فيلم. كون كان ما كانش الدعم غادي نديروا جوج او ثلاثه الافلام. الدعم مهم، ولكن خص تشوف الرؤيه. مثلا حنا دروكا تبارك الله مخرجين كتار دروكا ولينا، ما غاديش نديروا كلهم المخرجين في نفس الصندوق. نديروا صندوق الناس اللي دايرين اول او ثاني فيلم، ونديروا صندوق اللي داروا ثلاثه الافلام اما فوق، كما دايرين الفرنسيين مثلا. ما غاش نديروا صندوق واحد ونديروا مثلا نجيبوا مثلا السي عبد الرحمن التازي اللي تبارك الله عندنا نقيدوه من السينمائيين ونديروا مع واحد الشاب يلا اللي تخرج او يلا مبتدئ ونقارنوا بيناتهم. هذا ما منطقيا لا يجوز.